يا ربي صح. البارح جيلي وصلت له سلعته، ça y est مزيان. قالي ابو عبد الله، ايه ابو عبد الله ما عطانيش تليفونه. تاع من تليفون؟ تاع ابو عبد الله. شكون بو عبد الله؟ اللي غادي نوصل لها السلعه. تاع السلعة؟ يا حي. ماكش قاعد تخبرني والو. انا نخدم في شركه، يعطوني السلعة نوصلها للديار. تاع من الديار بصح؟ والسلعة كي دايرة؟ انا نخدم في شركة يحطوا عندهم صوالح، وانا دوك الصوالح نرفدهم بال moto ونوصلها عندهم للديار. اه، تما تخدم حمال؟ يا حي. ماشي حمال، انا نقول نوصل امانه تاع الناس، نوصلها لديارهم. ايه، بهذيك ال moto اللي راهي برا؟ بهذيك ال moto. تما انت راك تخدم الدور؟ انا ما ندورش، نوصل السلعه. انا شا ندير؟ انت ما توصلش سلعة، انت الدور. يا انت شتني ندور؟ شفتك. انا اللي نديرو بها هذا ورا حبك. حي راه يبكي يا عكاش. اخويا، هذه ال moto تاع تلفتها لي، تاع الخدمه. هذا راني فايق بيكم، انا راني فايق. هذه شريها لك بويا وما كنتش باغيين تحلبوني. اسكت ويا اسكت، غادي يسمعك، اسكت. غادي نخلطها ونقول لها شري لي وحده. ما نبقاش نعطيها لك parce que الا قالك تكون تخدم معايا. وين؟ في الشركه. نحمل.